السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعيني متابعين قناة الفرافرة منوعات. أهلا بحضراتكم وفيديو جديد. معاكم حتة أرض لسه ما زرعتش خالص، لسه تحت التصليح. هي دي حتة الأرض، انتوا زي ما انتوا شايفين ان هي حتة صحراء كده، بس هتتفاجئوا بالأراضي اللي زرعة جنبها. هنتفرج بس عليها الأول. هي دي حتة الأرض، تمام. دي حتة أرض لسه بتتصلح، أرض معدنها كويس، موجودة في اللواء صبيح. تبعد عن القرية حوالي 2 كيلو أو 1.5 كيلو. كلها كانت تبة زي اللي جاية دي اللي احنا هنشوفها دلوقتي دي، وكل ده اتصلح. أرض خامتها كويسة، تمام. أرض ديت ليها مية من بير أعماق، عليه مكنة. دي تبة يا جماعة اللي لسه فيها، لسه بقيتها هتتصلح. احنا طالعين حاليا فوقها، هنشوف المنظر من فوق دلوقتي والمنظر من تحت. المنظر احنا طالعين دلوقتي، هذا المنظر من فوق. شوف الأرض، أرض من فوق التب، أرض اللي جنبها اهي. احنا طلعنا درجة في درجة يا جماعة، درجتين. دي التبة اللي لسه ما صلحتش، لسه ده كله هينزل، تمام. دي الأراضي اللي حواليها، بسم الله ما شاء الله، حاجة كويس خالص. دي حتة أرض جنب الأرض كنت أنا عرضتها في فيديو قبل كده، دي جنبها بس تحت التصليح، بتخص نفس الراجل صاحب الأرض اللي هي زرعة، اللي انتوا حضراتكم شفتوها، أكيد شفتوها قبل كده في الفيديو اللي فات. هي الأرض اهي اللي اتصورت قبل كده، البرسيم، أكيد انتوا حضراتكم شفتوه.
والناس اللي موجودة على الصفحة الرسمية للقناة، الناس اللي مشتركتش في القناة يا جماعة تخش تشترك في القناة عشان نحاول نعلي القناة كده ونفعلها، لان احنا لسه ما كملناش 1000 مشترك، والصفحة عليها داخلة على 1000 والقناة لسه شوية عليها. فاحنا عايزين الناس اللي مشتركتش، اللي متابعيني على الصفحة ومش متابعيني على القناة، تخش على القناة وتتابعني وتدوس اشتراك في القناة، هتشوف فيديوهات اكتر. احنا هننزل من على التبة، دي غير ال5 فدادين اللي انا عرضتهم قبل كده، دول جنبهم بس غيرهم، بس بيملكهم نفس الشخص. تمام. الراجل حتى كان عامل هنا زريبة وتهدد مطرح السباخ اهو. حتى في هنا مطرح الزريبة طوالة بتاعت مواشي. تمام، طوالة بتاعت مواشي. كان في مطرح هنا أوضة بس اتهدد. ادي يا جماعة معدن الأرض اهو، معدن الأرض طفلة اهو، طفلة اهي. دي طفلة اهو. تمام، هي نفس الأرض ونفس المعدن اهي. الأرض اللي جنبها اهي زرع برسيم وذرة ورز، رز هناك اهو. ننزل بس ايه من عليها وهوريكم الرز. ده برسيم وده خضار مزروع في قلب ذرة. تمام، الأرض ده معدنها ممتاز جدا. تمام، ادي الرز يا جماعة، ده رز، ده رز. يعني الأرض بتزرع كل حاجة، برسيم خضار ورز أي حاجة. وده كان قمح، وفي هنا بصل اهوت اللي هو التقاوي على المفرش اهو. بسم الله ما شاء الله، يعني كويس. وريت تدعمونا بلايك عشان الفيديو يعلى ويوصل لأكتر الناس. واللي مشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. تمام، ادي حتة الأرض. اللي محتاج حاجة زي كده موجود، واللي محتاج زارع موجود برضو معروض على الفيديو. يتواصل مع القناة ومع الرقم اللي انا اقوله لكم 011 25 90 97 96 011 25 90 97 96 للتواصل. واشوفكم على خير وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.